اشربها، ها نشوف. يا توتي ايش هذا اللي عم تشربيه؟ ايه هذا الوصفة، شايف اياها الدكتور بعت لي اياها الوصفة. بقول لك هذا بشفي، بس لازم ببطء اشربه. ها تيتا. نعم. شو هذا اللي عم تشربيه؟ يا شايفة؟ هاي الناس تأكد لي اني عم بشربه. استني اجى الوقت، لا بعده لسه لازم اشربها. نتفه يا دوب. تيتا. بريح الاعصاب وبرخرخ الجسم. تيتا. نعم. ايش هذا اللي عم تشربيه؟ انا كمان بدي دواء، دواء وصفة دكتور، دكتور. دواء يا تيتا. وانا كمان بدي اشرب تيتا، وانا كمان بدي اشرب. بينفعش يا توت، هاد معمول مش لجيلك، لجيلي. اوف. هي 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 النارسة، شايفتي؟ هي النارسة قالت لي، قالت لي هيك. طب اعطيني بس مرة واحدة وخلص. بينفعش يا حبيبتي، هاي الوصفة لإلي لجيلي. ايه انت مالكيش شي، صحتك عال العال. حياتك حياتك تيتا، بدي اشرب بس مرة واحدة وخلص. تيتا. نعم. بدي اشرب. استيني. ايه. أوف. ايه يا فوزية بينفعش. اوف. طيب يا تيتا. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.